مرحبا بكم في النادي الثقافي طاهر الحداد في المهرجان الوطني لآلة العود بالمدينة في دورته الأولى. سيصرخون ضد الغناء وسيغني الشعب، سيصرخون ضد الموسيقى وسيطرب الشعب، سيصرخون ضد الفن وسيهتف له الشعب، سيصرخون ضد الحياة وسيحيا الشعب. كلمة زياد مهدي، سعيد جدا بمشاركتي في مهرجان العود بالمدينة الدورة الأولى في نادي طاهر الحداد. فريمون إطار ياسر محلي وتحس وكا فيه برشا باش نقول حاجة انتريسونت معناتها بلاصة ديجا كي تدخل لها تتشهى انك باش تتفرج معناتها وكل، وزيد الأغنية ياسر محليها دونك تفرهد برشا. باهي الإطار طيب رغم في الصيف تعرف تسخن شوية، اما الاطار لانه العروض هذه مش تاع معناها برشا عباد وكذا، نتاع العباد الذواقه، وديما اهل الخير يقللوا يعني عباد الذوق الفن هذا. الاطار حلو سيقريبا محلاها اللمه في المدينه، محلاها اوتار العود تضربنا ديما، محلاها يا بنت بلادي تونسيه قد ما نحكي عليك باقي شويه. وهذه مبادرة حلوة برشا اللي قاموا بها الهيئة المديرة لنادي طاهر الحداد، والدورة خاصة جدا. اليوم نغمة الأسبوع بالفعل كان عرضا متميزا، وكان أيضا عرضا متجذرا سواء من ناحية الآلات الراو العود العربي الأستاذ زياد مهدي من العازف الممتاز. يعطيهم الصحة، عملوا ميوزيك تفرهد برشا وبرسمي فيها برشا إيفور ويعطيهم الصحة. محلي لو برشا. وان شاء الله العام الجاي وعدتني المديره انه باش يكون مهرجان للعود العربي اللي هو العود التونسي، ونتلاقاو العام الجاي ان شاء الله.